انت يلا نعم تقعد كده ليه؟ كده ليه؟ ليه يعني؟ وايه اللي ليه يعني؟ انت مالك؟ انا بسألك تقول لي على طول. لا ليه يعني بقولك؟ هو ايه اللي ليه يعني؟ انت مولع النور ليه اصلا؟ كده ليه؟ مزاجي كده ارخم عليك. مزاجك كده؟ مزاجك كده ترخم علينا؟ اه انت عايز ترخم علينا يعني؟ اه عايز ارخم. طيب اطفي النور يلا. لا مزاجي كده يا عم. اطفي النور. لا مزاجي كده يا عم. الله اطفي النور يلا. لا مزاجي كده يا عم. اطفي النور. لا يعني يا ده اطفي النور. لا يعني هو ايه اللي ليه يعني؟ لا يعني بقول لك لا مزاجي كده ارخم عليك. مزاجك كده ترخم علينا؟ اه. طب اطفي النور يلا. لا مزاجي. يلا خش نام. مزاجي بقول لك. يعني ايه بمزاجك يعني؟ مزاجي ارخم عليكم طبعا. ترخم علينا طبعا؟ اه ارخم عليك كده يعني؟ كده. طب يلا خش نام. ليه يعني؟ خش نام. ليه مخي كده؟ يا تخش نام. ليه يعني يا عم؟ ليه يعني يا عم؟ خش. انا بقول خش تنام تخش تنام. ليه يعني يا عم انت؟ ليه يعني يا عم انت؟ يلا خش نام يلا. ليه يعني يا عم انت؟ طب اطفي النور. ليه مزاجي كده؟ طب اطفي النور. ليه يعني؟ اطفي النور. ليه يعني يا عم؟ طب خش نام. ليه خش نام. ليه يا تخش نام. ليه وانت معترض على طول؟ اه انت بترخم بقى. بترخم علينا؟ بتغزنا كمان؟ طب اطفي النور. لا. طب خش نام. لا يا عم. خش نام يلا. لا يا عم. لا. طب خش نام يلا. ليه يعني يا عم؟ ليه يعني؟ هو انت كل حاجة ليه يعني؟ ليه يعني؟ اه. انت فرحان ومبسوط؟ طب انا هقوم اكسرك. ماشي. ماشي بتغزني يعني. ماشي انا هيملك اهو. لا مش هعرف انت واقع. مش هعرف. طيب ما انا اوريك اعرف ولا مش هعرف. ماشي. تحب تشوف؟ اه انا هوريك. انا جاي لك اهو. حضر بقى وشك عشان هلطشك. اوه حضرت. ايه حضرته؟ انت مش خايف يعني؟ لا. ما بتخافش يالا؟ لا يا عم. لا يا عم. هموتك يا عم انت. هتموتني كمان؟ انت بلطجي بقى.